هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا بالسلسلة الجديدة اللي هي الاعتناء بالبشرة. طبعا هذني الكريمين انصحكم بيهن، وشي يعني للبشرة الجافة فد شي مو طبيعي. طبعا هذا انا كتب لي اياها دكتور تركي، واني استعملت هذا الكريم وهواي نصحت بيه ناس، هواية فادهم. حتى بنات على التيك توك نصحتهم بيها من السعودية ومن هواية دول، جابوه واستفادوا من عنده، اللي هو هذا وهذا. بس هذا عنايته كلش حلوة وقوية، يعني الاثنين هم نفس المفعول، بس اني عندي افضل هواية هواية هذا، خاصة اذا انت بالبيت وتردين تستعمليه كمرطب للنهار كله تقدرين تستعمليه. هذا انا استعمله تحت المكياج لانه تمتص البشرة وما يبقى، تمتص البشرة العفو، ما يبقى دهني من على البشرة. هذا يترك رطوبة على البشرة، فأحب أستعمله بدون مكياج هيك للوجه كمرطب يومي، فأنصحكم.